أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتوبة 17 से 18 की तिलावत कर रहा हूँ पांचवें पारे का आखिरी रकू अगली वीडियो में छठा सदावा शुरू हो जाएगा आमीन सुमा आमीन إن المنافقين يخادعون الله وإذا كانوا أولئك هم يذكرون الله إلا قليلا ذابين بين ذلك لا إله إلا ولا إله هؤلاء فلن أجد لهم سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء أتريدون أن تجعلوا الله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ومن أجلهم نصيرا إلا الذين تابوا وأسلموا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله لكم بأنامكم إن شكرتم فآمنتم